السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيما يخص المهلة الاعتراضية ونبه على أمر مهم، أن المهلة الاعتراضية تبدأ من اليوم التالي لاستلام صك الحكم. مثلا استلمت صك الحكم في يوم 16 من شهر ربيع الأول مثلا، فتبدأ المهلة الاعتراضية من يوم 17 وتنتهي في يوم 16 من الشهر القادم. والمهلة تبدأ ليس من إصدار صك الحكم، وإنما من تاريخ التمكن من استلام صك الحكم. يعني أحيانا يصدر الصك في 14 مثلا، لكن لا يتم تسليمك صك الحكم أو تمكينك من استلام صك الحكم إلا بعد 5 أيام أو 10 أيام. ولكن الغالب في سائر المحاكم مثل المحكمة العامة ومحكمة الأحوال الشخصية والمحكمة الجزائية أن يكون إصدار الصك، خصوصا في نظام ناجز، يكون استلام الصك في نفس يوم الحكم أو بعد اليوم الأول لاستلام الحكم، فتبدأ المهلة من اليوم التالي ليوم الحكم في القضية. لكن ننبه على أمر مهم، أن المحاكم التجارية جرى العرف فيها أن الحكم يصدر بعد 14 يوم من صدور الحكم. يعني الحكم مثلا يصدر في يوم 14، ولكن يكون تسليم الحكم في يوم 28 من نفس الشهر، فمعناها أن المهلة الاعتراضية تبدأ بعد اليوم الذي يتم فيه التمكن من استلام صك الحكم. فالبعض قد يخشى من فوات المهلة فيظن أن الاعتبار بيوم صدور الحكم، ولكن الاعتبار بيوم التمكن من استلام صك الحكم. فالخلاصة النظام ينص على أن المهلة الاعتراضية تبدأ من تاريخ استلام صك الحكم أو التمكن من استلام صك الحكم. يعني شخص تمكن من استلام صك الحكم اليوم وما استلم الحكم إلا بعد 10 أيام، فإن العبرة باليوم الذي يتمكن فيه من استلام صك الحكم. فإذا تأخر إصدار صك الحكم والتمكين من استلام صك الحكم 10 أيام 20 يوم، تبدأ المهلة من تاريخ التمكن من استلام صك الحكم. هنا أمر مهم، قد يتعذر عليك استلام صك الحكم لعطل في النظام أو لخلل فني، هذه قد تكون بشكل نادر، مع أني أنبه دائما على الاحتياط حين استلام الأحكام، أنك تستلمها قبل وقت كافي تلافيا لأي إشكال. لكن لو وقع إشكال حين استلام صك الحكم وتقديم المهلة الاعتراضية، ممكن تتقدم لرئيس المحكمة أو للمرجع الإداري لتلك المحكمة بمحاولة حل المشكلة حتى لا تفوت المهلة الاعتراضية، وبناء عليها يكتسب الحكم القطعية. وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.